السلام عليكم. يعني كنت بخير، كلشي مزيان الحمد لله. عرفتيني يمد داريك من مرحبا. كنت شكر. المهم وانا دي فون الفيديو هادي زرت جديد. نتمنى غيشارك، يسكر ابوني، يسكر لايك، يتشجع. درنا يا التحدي نلك شلحيت ان شاء الله. يعني الفيديوهاتنا الكمل ينشلحاي الكمل شلحيت غير ربي. بسم الله. غصدرنا هذا ونتمنى خدد القرميط انا مكرت الفتيه مليون نتا القميص كيس القرميط غمسو مكرت. البدايه اللي التسكر حتى غمس نخدد التسكر حتى الرمضه اللي دكا غيفاس ولا دكا غمسو مكرت. هاتي مليون تستياد تقدر توقف متكا توقف الخدمت يعني يفيلي ورا استحكمت. دغيا يمكن تخدم الرندا بلا تسكرت يفيلي اللي نسكر لا غنطم زورتي تحتاجت. يعني تمند الكروميط غيكاد ولا الرندا. المهم كيما تسكرت القياس نادريت لا غيفاس نو مكرت. يمكن تسكر غير 4 الغراز ولا ناقص وريغ دوكيس خطور تحتاج يفيلي اللي اشكو نكوني مانيكس تقالي نعلم الاصل نعلم ترنت يفيلي غير هكا دي تاشكتر يسطمس غير تحتاج تخدم الرندا بلا يفيلي. يعني اللي خصك غير اللي داري كوست باين هاد كيسوري خطا وكيزغت هاتي فلغن ما غادا تخدم كادي سكر غير فيلي يضني شويه. المهم باش هذا وانت باين هاتي نكي ام قرن القميص اللي ونتملي يعني سكر غيس خداد القرميت سكر غيس 6 يعني 6 الغراز باش يدي تشك شويه تبين ياك. خداد لون كامل غير كيسكر غير كوست يعني غير 4 الغراز. وين واش كنا تريد تسكرت الكوزه يعني غمكر درت تسكرت الطريقه هاد وتحتاج جاتي فيلي يعني الاصل غمسنا القرميط. غير كانت الاصل غمسو مكر دار نسكر يفيلي هاتي هاكا تقلم شويه البورطابل هاتي ركات غي تسكر غيات الغرزه نسكر ان شاء الله يات القرميط. راه تفلغ غير يتقبيت تفلغيات تيسنت وتغضغو في لاغي هانتي باش يغدو غاد عمر خسكرات هايات. انا نبدا فالغيت شويه يلوى باش طايلات تنفرختو الوا باش يغدو راه كيسو غادا فخماني غير كذا يخت نسكر تزيرات ولا خطغما الغرزه حصا دايما الطغما اي غما غير شويه يلوى. بدا يفاس سنونا مكرده نتحاولي غنتخدم غيكا غنتخدم الرنداس الطريقه بلا يفيلي بلا والو بزاف ونزداي الغراز بزاف غادي انا الفالي مي كنتي ساعه باش هذا غادي يشكون مكرنا الرندا يقدد ومكرد الاصل ولا افوس غادي وربي نسكرتنا غيد غادي وربي نسكرتنا الغراز زدينت بزاف هادي التوريه ريت تلقاو مكرد زوين غير زم ولا يفسني يعني رتاتي الرندا افوس وين نكري العكس حصا امكرد الديمون يعني تك الدوره يعني ليمون يستوان د افوس اي الدوره يعني ليمون حتى انا درت تشكا الرندا تسعى في القياس نفوس. كنتي غنفتكر كي الكميه القياس الرندا درت نطمس كان الاولى شويه تشقو وين نديت نتابعها هكا داريت ترخو حتى غير تزريت كرا ندر السولفيكين الرندا راه ديت تشكا يرخا يبين يعني اريد تبين ماني غاتكت دارك الغراز باين ضيكا كاري تف يفيلي تخدم خص يفيلي
ديت عرفتي ديك يفيلياني غادي يربي مع التصبين مع غادي يرشا، غادي تبي، غادي تبي راه داك كلشي تفسير راندا، يعني ما خدمت غيكا، يعني تياماز، تياماز الغرزة خطايا، يعني تياماز يفيلي غوايا زويخت نقرا ورا يتبي من غير يختبي الراندا كله، يعني يفيلي ورا يتبي يفلك الراندا تخسر. واش كان لي كان ديفون نيض غايد نغوان يفيليان هذا سي غايت الغرزة غير. المهم كوني درت كلام تدخل قرميت القياس نادرة نتاع ديك السكن كي راد تبيد غارغي باش هذا هو نتمرغماني. المهم استغلف غيلا القرميت هادي تلا القناة خدنا سوري السن تزريد تعلمت نكي راه ونت من غير غير الطريقة ماني كسرت خدمت الرنداوم بكرت من غاونت ك مثال ولا يعني ستي تسيم تخدى هاد القرميت وانا وري السنة يخدم القرميت غوم بكرت هاتي دو وانا وري السنة يخدم الراندا الطريقة هذا ماني كسرت تخدم. ان شاء الله الفيديوهات ديوش كان نسكر الكوزان نسكر. المهم غير هاد الكروميتات تاعي كذا تخدم غمقرد ولا افوس. المهم انا تريتا استخدمت ردي ونتخدم غير كي كاني تنسول زي دايميك انا تخدم غير كي يفتا القياس نوع مثلا البورطابل تيتي تبعمت انا تيتينا كنت اجي غل هنا راحت اردا توالت يدنا. المهم كي ردي ونتخدم غير كي غيبيد ميغا غير كي غيبيد الفيديو هي من القياس اللي الا نغمس البورطابل واش كتكسر هذا ونتمرن كي غمس الخيرات هكذا ستخدمت غير غمسهم مكرد ولا ميغا ستخدمت مكرد ولا افوس يعني يمكن تخدمت الكرميت افوس يمكن تخدمت مكرد يمكن تخدمت الراندا بلا فيلي غير اللي سنيه تبعت الخيرات خدمتينا كي ضغط لك غد تعمرت زيدرت فتوس. المهم من غاونت الطريقه هذا السلام عليكم.